زملائك. زين كيف؟ اي نعم. يقول صاحبي لا تجعل الوقت يعرف وش وراك. لا. وانت حدد كل ليالي تحدوا ضدها، وانتبه لظروف الايام لا تقطع لكن تهض في وجهها ثم توطب خدها. سلمت. انت حددت كل ليالي تحدوا ضدها. علمني كيف تتحدى ضدها الان، طلع لي واحد من زملائك. ما اشوفك تحديت ضدها. تحديت ضده، شكرا يا ابو عشق.